هذا العمل جائز، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. ولم يذكر الله تبارك وتعالى للسفر قيدا لإباحة الفطر فيه، فنفس السفر عذر يبيح الفطر سواء حصلت فيه مشقة أم لم تحصل. ولهذا قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة عام الفتح في اليوم 20 من رمضان. وذكر شيخ الإسلام ابن تيمية وابن كثير رحمهم الله أن النبي صلى الله عليه وسلم أفطر بقية تلك الأيام التي قدم فيها مكة، أي الأيام الباقية من الشهر، ومع أنه كان في نفس مكة. فالحاصل أن السفر نفسه مبيح للفطر سواء حصلت به المشقة أم لم تحصل.